هسه بدنا نعمل هاي هون OA equal OB plus OB plus OB plus OB. هون عندنا لو نعمل واحد ثاني مثلا OC 2 2، كمان نعمل هون plus OC. كيف بدنا نعملها؟ بدنا نعمل cascading، يعني هاي طبعا استدعاء الاكترام لانه binary. هسه هاي بدها تعيد نتيجة ال sum، وبعدين نفس ال object بيستدعي هذول هاي، وبعدين بعيد ويستدعي هاي. بدنا نروح نعمل function، نجيب هاي بنحطها هناك copy paste، بدنا نحط ال OC هون، oops، OC مثلا 2 2. هسه نعمل operating overloading. أولا لازم نروح على ال syntax. Syntax هاي return data type بدها تعيد object same type XXX، هو ال parameter operator طبعا اللي هو plus. في هاي الحالة ممكن نعمل اثنين operator، operator plus، وبدنا نعدي له XXX في ال parameter list اللي هي هون. بدنا نعدي XXX نسميه OX. هسه نفتح قوس نكتب this سهم O this X equal to this X plus OX dot X، بعدين this Y equal this Y plus OX dot Y. بدنا نعيد return this، نعمل إذا ك reference أو ك pointer. فإذا ك reference نحط له star ونحط له ampersand، هيك بصير reference. بس نحط نعمل ال out void out، نكتب c out this x and well implicit، ونعمل هاي implicit this pointer، ونعمل هون out ونجرب أول run. البرنامج اشتغل صح من أول مرة. Expected اشي هون ناسيين ال semicolon هون. Okay، الان بدنا نروح نعمل كمان execute compiler run. اشتغل بس ال 10100 الجواب وهو 10 10. Okay، بدنا نفصل بينهم، نروح نحط هون فاصلة space و space، ونحط هون y equal. Okay، ال x مبينة، هاي ال x. نعمل كمان compile run. Oops، غلطنا، هاي طايرة هون. نروح نعمل كمان compile run. oops عملنا غلط هون، هون بدنا كمان واحدة مرة. هاي الجواب 10، x تساوي 10، y تساوي 10. احنا هون أول إشي جمعنا أول واحدة OA يساوي 0، من هون مبين من initialization. OB فيها 1 زائد OB صار 2 زائد OB صار 3 زائد OB صار 4 زائد OC 2 2 لازم يكون 6. شو القصة؟ okay، هاي 1 لل x، 1 زائد 1 2 زائد 1 3 زائد 1 4 زائد 2 6. بس احنا طلع الجواب عندنا 10 10. شو السبب؟ السبب انه احنا مطولين شوية، خلينا نشوف نقصرها ونشوف كيف راح كل واحدة لحالها. okay، OB plus OB oops OB صار لنا هون this x تساوي this x plus this y this over 4. okay، هسه كأنه احنا عرفنا السبب. نحن كمان حنجمع هون. okay، وبعدين نرجع this، ف نغير هاي هنا بدل this نكتب، طبعا هون مستدعي this x is a cumulative sum، this x plus this OX. نجرب هاي مرة 2 و2، هاي صح لأنه هون عندنا 2 وهو عندنا 1 و1 صار 2. okay زين، هسه لو زدنا كمان OB المفروض يطلع 3. ثم 4 و4. طيب ليش؟ This لازم يطلع 3. ونحطها ب OA. طيب احنا مين بنعيد؟ OB. بس أول مرة OA كانت 0، لا ال OB كانت 1، وبعدين زدنا 1 فصارت 2. هسه رجعنا فصارت 2، بعدين بنزيد عليها 1 فصارت 3. شو جواب اللي هو؟ 4 4، 1 و1 صارت 2. فما عندنا مين عندنا؟ OB اللي فيه 2، وبعدين زدنا الاستدعاء اللي وراه 1 و1 صاروا 3. المفروض من اجت ال4؟ نحن نعيد نفس ال object. طيب وإذا عندنا 1 و1 هاي صارت 2، 2 زائد 1 صارت 3. فلما رجعنا لهون 2، 2 زائد OB OB، فيصير عندنا هون 2 زائد 2، لأنه OB بالأصل فيه لما عديناه كمان 2 فصار 4. طيب كيف بدنا نحل هاي؟ بدنا نروح لازم ما نرجعش ال this، لأنه ال this بيجمع كمان مرة، يعني هاي صارت 2، ولما عدينا كمان 2 فصارت 2 و2 4. okay، فكيف نسوي هون؟ OX بالاستدعاء الاستدعاء لازم يكون يتغير اشي. من غير object هون obviously من عندي two objects. طيب لو حطينا هون OC راح يطلع الجواب، نحط هاي 1 1 راح يطلع الجواب 3. okay، فنعمل commit مرة. عبارة أبصر هون. هاي 3 3، لأنه بالأصل هاي جمعناها صارت 2، وبعدين لما كان عندنا OP 2 و2 4، okay تغيرت، فبدنا نستحدث ال object بحيث إنه مش OP ولا نعيد فيه. okay شكرا.